هاد الايام الهضرة كلها هي على الغاء العيد الاضحى، الغاء الحولي ماشي العيد الاضحى. الخطبة ديال العيد الاضحى غادي تكون، وان الحولي ما كاينش هاد العام. انا غادي نهضر على واحد جوج حوايج، غادي نهضر على الناس الدراوش اللي ما عندهمش اصلا وغيزيروا راسهم يعيدوا، سواء الا ما لغاوش اصلا، وغادي نهضروا على الناس اللي كيتشفاو في الكسابه. غادي نسبق على الناس اللي كيتشفاو في الكسابه. خويا هادوك اللي كتشفى فيهم ماشي كلشي، راه ماشي كاع الكسابه، كاع اللي كيبيع الحاولي راه لاباس عليه، راه سمسار، راه شناق كما كتقول. راه كاين واحد النوع في الاطلس وفي الجبال وفي القرى، في النواحي ديال سوس وفي الصحراء، في ورزازات، في القرى ديال مراكش، الكسابه الصغار اللي ما داخلينش اصلا. شتي واخا تخرج الحكومة الدعم تعوض هادوك الكسابه على هادشي اللي ما باعوش، هادوك ما غيستافدوش، هادوك ما داخلينش حتى في الفلاح الصغير، الفلاح الصغير جدا ما عمرهم شدوا الفلوس، ما كيشدوش الفلوس حتى العيد الكبير، كيبيعوه هما غير في العيد الكبير، ولا مرة كيبيعوا شي خروف، عندهم غير شي غنيمات، شي شوية، شي 50، شي 100 راس، كاع 50 راس كيترزقوا بها، كيبيعوا مرة، كيتسناو هذاك العيد الكبير. على قلت هذيك هي الخلصة ديال العام. هذوك الناس اللي كتشفى فيهم راه ما كاينش، ماشي كلشي بحال بحال. اما الشناقه راه ما كيكونوش في السوق، شتي الشناقه الصحاح راه ما كيكونوش في السوق، مالين الشكاره كيكونوا في ديورهم، هذوك مالين الشكاره في ديورهم، كيشريوها بالتليفون، كيشري قبل من السوق، ما كتشوفوش في السوق انت. وغادي الموضوع الثاني كما قلت لكم، نهضر على الناس اللي كيزيروا راسهم. علاش انا غادي نتسنى خويا حتى يلغيو الا ما عنديش الجهد انا باش نعيد؟ علاش انا غادي نعيد؟ علاش انا غادي نشري؟ علاش غادي نتسلف ونتكلف؟ وربي ما يبغيش هذا الشيء. ربي ما دارش العيد، ما داروش في شروط في اركان الاسلام ولا الشروط ديال الاسلام ضروري فريضة باش تعيد حولي كبير، ولا تقول لي الوليدات ولا الجيران داكشي. الوليدات اللي ما كنت غادي نولدهم انا باش يعاونوني، باش يساعدوني على الحياة، الا كنت غادي نولدهم باش يزيروني بناقص منهم، علاش غادي تولدهم انا؟ اشنا هي الحلاوة ديال الوليدات الا كانوا غادي يزيروك؟ الوليدات راه حلاوتهم هي يعاونوك، والوليدات ماشي عذر. 500 درهم غادي تخسرها عليهم في العيد ولا اقل، بين الشوايه داكشي اللي غادي دير الشوايه ديالك حتى انت، بحال عيدتي بحال ما عيدتيش دير الشوايه ديالك. ما كنهضرش انا على هاد العيد، على الاعوام العادية فاش ما كيتلغاش، ندير لهم الشوايه ديالهم بالعشيه، نخرجهم في شي parc ولا نخسر عليهم شي لعبه ولا شي حاجة. 500 درهم بين هاد الشيء كامل ولا اقل، هما الوليدات مرتاحين. غير بنادم كيصعبها على راسو، كيزيد الضغط على راسو. بنادم متبع سياسة القطيع في اي حاجة، صنع كاع البيتزات، ما منظمش بنادم راسو اصلا العام كامل، بنادم ما منظمش، متبع اي حاجة، متبع الترندات، متبع الموضة. بنادم في هذيك هاد الايامات اللي فاتوا، هاد الشهر اللي فات، بنادم ما عندوش بنادم ولاد الفقراء، وكيكلفوا على راسهم باش يشريو الشوكولات الغالي، ميلكا وسنيكرز، 20 درهم 30 درهم ديال الشوكولا باش يديها للاستاذ، حيت شافها في الترند، حيت باش ما يقولوش لا حكا راه ولد جارنا دا الشوكولاطه، انا هذا ولدي تا انا خصو يدي الشوكولاطه. وهذا الشيء كيسير على شحال من حاجة، بنادم كيتبع سياسة القطيع. هذه هي المشكلة ديال اللي كيسميو راسهم الدراوش والفقراء. هادشي علاش كيديروا الضغط على راسهم، وكيتبعوا سياسة القطيع والترندات والموضه وما عندهمش. اما الشي الاغنياء راه كيديروا داكشي اللي مسلكهم، الشي الاغنياء كيديروا داكشي اللي مسلكهم. حيت شنو هو الغنى؟ الغنى راه عقلية، الغنى والفقر راه عقليات، جوج عقليات، راه ماشي غير الفلوس.